نرحب بكم ونرحب بأنفسنا جميعا في مقر رفاقنا ورفيقاتنا بحزب التقدم والاشتراكية، ونشكرهم باسمكم جميعا على استضافتهم لهذه الندوة التي تنظمها جبهة الدفاع عن الحق في ممارسة الإضراب. الجبهة طبعا كما تعلمون جميعا التي تم تأسيسها من طرف مجموعة من المكونات نقابية، حزبية سياسية، حقوقية، وكذلك مدنية، ومجموعة من التنظيمات المهنية، واللي طبعا الهدف الأساسي منها هو النضال والترافع من أجل الحق في ممارسة الإضراب، خاصة في ظل النقاش اللي كاين الآن داخل البرلمان حول مشروع القانون التنظيمي للإضراب. وطبعا بما أن هذا القانون عنده طبيعة مجتمعية، لا يخص فقط النقابات، لا يخص فقط الطبقة العاملة، بل يخص المجتمع بكل مكوناته بكل تعبيراته. فجات الفكرة لتأسيس هذه الجبهة، واللي من بعد الندوة الصحفية اللي الإعلان عنها واللي تصريحها الصحفي ضمن أهم أهدافها وأهم المبادرات التي تشتغل عليها، فتم تنظيم وقفة احتجاجية ممركزة اللي كانت أمام البرلمان، وقفة احتجاجية اللي كانت ناجحة بكل المقاييس، لا من ناحية الحضور ولا من ناحية كذلك الزمن ديالها وطبيعة الشعارات اللي رفعت فيها والرسائل التي أوصلتها هذه الوقفة، والتي تزامنت مع النقاش اللي كان في مجلس النواب حول هذا المشروع. طبعا هذا المشروع كيف ما قلت اللي عنده طابع مجتمعي، اللي يتضمن في نظرنا مجموعة من المضامين والمقتضيات التكبيدية لهذا الحق، اللي ناضلات من أجله لسنوات الطبقة العاملة، وكان دائما هو السلاح والأداة الأساسية ديال المقاومة والأداة ديال التعبير عن المطالب، كل المطالب بشكل عام، لا بالنسبة للمهنيين ولا كذلك الطبقة العاملة ولا باقي فئات المجتمع. وتبعنا في السنة الماضية كيف أن طلبة الطب مثلا سنة كاملة ديال الإضراب وديال الاحتجاج من أجل حقوقهم، من أجل الدفاع كذلك عن الحق في الصحة. فلهذا قلت بأنه قضية مجتمعية، ولكن المشروع ديال القانون كاين نقاش ماشي فقط غير عند النقابات ولكن عند مجموعة من الأحزاب. تبعنا النقاش اللي كان في مجلس النواب، تبعنا كذلك النقاش العمومي المفتوح حول القانون، واللي الكل يؤكد بأن كاين مقتضيات ومضامين تكبيدية كانت في المشروع ديال 2016. أكيد بأنه اليوم عندنا نسخة جديدة اللي هي مصادق عليها من طرف مجلس النواب، وكنحييو كل الفرق ديال المعارضة أساسا، الرفاق والرفيقات ديالنا في التنظيمات اللي من المكونات ديال الجبهة التي رافعت من داخل مجلس النواب بقوة من أجل أن هذا القانون يضمن الحق في ممارسة الإضراب وفق ما هو منصوص عليه في الدستور، ووفق كذلك المواثيق الدولية، وأساسا العهد الدولي للحقوق الاقتصادية والاجتماعية الثقافية طبعا اللي وصل عليه المغرب 79، وكذلك الاتفاقية 87 اللي رغم للأسف المغرب لحد الساعة هو الدولة الوحيدة في المنطقة اللي لازال لم يصادق على الاتفاقية 87، ولكن هي اتفاقية ملزمة بحكم أنها اتفاقية أساسية. طبعا معركتنا مازال مستمرة لأن المشروع الآن في مجلس المستشارين. خواتنا وإخواننا البارح في المجلس قاموا كذلك بمعركة من داخل المؤسسات، وجسدوا هذه الاستراتيجية ديال النضال من داخل المؤسسات وكذلك في الشارع، واستطاعوا أنهم يفرضوا تأجيل الجلسة ديال التقديم وتأجيل المناقشة إلى الأسبوع المقبل، وعودة يعني القانون إلى طاولة الحوار والتفاوض مع الأطراف المعنية. وابتداء من غدا أكيد غتبدا الجلسات ديال التفاوض حول المشروع. فاليوم طبعا هذه الندوة كنعتبروها كذلك آلية من آليات الترافع، لأن بغينا نوقفوا بشكل علمي، بشكل موضوعي، بشكل عقلاني حول المضامين ديال المشروع ندرسوها. الأساتذة مشكورين طبعا اللي لبوا الدعوة، غادي يوقفوا معنا على كل المضامين ديال المشروع. ولكن قبل ذلك نطلب من الرفيق الأمين العام الأستاذ نبيل بن عبد الله، اللي نشكره مرة أخرى باسمكم جميعا على استضافة هذا اللقاء، أنه يلقي كلمة افتتاحية في هذه الندوة. تفضل أستاذ نبيل. شكرا الرفيق يونس. شكرا لكم جميعا أيتها الرفيقات والأخوات، أيها
الإخوة والرفاق، الرفيق العزيز اسما وصفة، الرفيق عبد السلام العزيز، الرفاق والرفيقات في قيادة مختلف التنظيمات النقابية الحقوقية المدنية الجمعوية السياسية، طبعا الحزبية التي تشكل هذه الجبهة. مرحبا بكم جميعا. نحن سعداء في حزب التقدم والاشتراكية أن نستضيفكم اليوم. واكبنا معكم طبعا في لجنة الدفاع عن الحق، عن ممارسة الحق في الإضراب، وكنا معكم من داخل هذه اللجنة جميع الخطوات التي تمت واللي ذكر بها الرفيق يونس قبل قليل. واليوم نوجد في منتصف الطريق، ويتعين أن نجعل من هذه المحطة وقفة تأملية من أجل أن نرى كيف يمكن أن نجود أقصى ما يمكن الموجود أمامنا. هذا الموجود أمامنا كمشروع تقدمت به الحكومة، لاحظتوا كيف كان في بداية الأمر، في الواقع هو نتاج لحكومة سابقة، وبقى في الرفوف إلى أن قدم إلى مجلس النواب في صيغة حتى المسؤولين عليه اعتبروها بأنها رديئة، فلا أقول شيء آخر. وقعت بعض الخطوات الإيجابية القليلة على مستوى مجلس النواب، لكنها غير كافية ولا تفي بالغرض بالنسبة لنا جميعا وبالنسبة لمكونات الجبهة، وهو ما أدى إلى أننا صوتنا كمكونات سياسية من داخل المعارضة ضد هذا المشروع. وبالطبع بالنظر للأغلبية العددية الموجودة في مجلس النواب تمت المصادقة عليه، واليوم المشروع مطروح أمام مجلس المستشارين. وأريد أنني كذلك نقدم التحية لرفاقنا في مختلف التنظيمات النقابية أساسا الموجودة بمجلس المستشارين. تحية على المعركة التي بذلت بالأمس من أجل أن يتم الأخذ بضرورة إدخال هذا المشروع وهذا التصور في إطار المقاربة الاجتماعية العامة، وفي إطار الحوار الذي يتعين أن يكون أساسا مع المنظمات النقابية بحكم الطابع السياسي والاجتماعي لهذا القانون. ونتمنى فعلا أن هذا الأمر يؤدي إلى إدخال أو الأخذ بعين الاعتبار لعدد من التعديلات الأساسية الجوهرية التي تعمل على ضمان أن يكون هذا الحق هو حق دستوري فعلا كما هو منصوص عليه في الدستور. وعندما نقول حق دستوري معناه أن القانون التنظيمي يتعين أن يأتي ليكرس هذا الحق، ليضع له الإطار المناسب لممارسته، وليس للتضييق عليه وللتضييق على مختلف الأساليب والآليات المؤدية إلى ممارسته. ومن هذا المنطلق يتعين أن نواصل العمل ديالنا على مستويات مختلفة، وأعتقد أن هناك مجموعة من المقترحات التي أخذناها كمكونات سياسية مختلفة موجودة في المعارضة على مستوى محطة مجلس النواب، وبالنسبة لمجلس المستشارين نفس الشيء، مع هذه الخطوة التي نتمنى أن تكون لها نتائج إيجابية، وهي الخطوة المتمثلة في يعني وضع الملف على طاولة المفاوضة الاجتماعية العامة. وفي هذا الاتجاه ما يمكننا إلا نسنده. طبعا نحن نؤكد مجددا بهذه المناسبة على دعمنا الكامل لكل الخطوات التي يمكن أن تقوم بها الجبهة، وسنكون كحزب معبرين عن ذلك في مختلف المستويات، بما في ذلك عندما سيعود
هذا المشروع إلى مجلس النواب في قراءة ثانية، لأن كيفما كان المسار غيعرف تعديلات أخرى على مستوى مجلس المستشارين، وبالتالي سيعود إلى مجلس النواب قبل أن تتم المصادقة النهائية عليه. فقط أريد أنني نأكد على شيء اللي هو أساسي. كان عندي نقاش قبل قليل مع الرفيقين العزيز والعالمي في موضوع مرتبط وسمحوا لي إلى عرجت شوية على ذلك، في موضوع وغنكون سريع، في موضوع مرتبط بالمطلوب منا اليوم نحن كمناضلين ديمقراطيين تقدميين في وجهات مختلفة. المطلوب منا أمام ما يحدث في بلادنا، وبغض النظر على اختلافات يتعين أن نعترف بأنها سادت فيما بيننا في مراحل، سادت على أي حال، لكن اليوم نحن في 2025 و2025 هناك تحديات كبيرة مطروحة علينا. هذا واحد منا. احنا كنحاولوا نشتغلوا جميع، ولهذا الاشتغال المشترك نتائج، وهناك دينامية ناتجة على ذلك، ويمكن يكون لها آثار إيجابية على مستوى المجتمع. هناك قضايا أخرى بالنفس طبيعة ستأتي، على رأسها مسألة التقاعد قريبة، هي الحكومة بدأت كتحضر لهذا الشيء، وقضايا أخرى. وهناك بعض القضايا اللي عندها بعد سياسي واجتماعي في نفس الوقت، مثل المدونة اليوم، اللي على أي حال يتعين أن تكون لنا فيها كلمة مشتركة. ولذلك أقول بغض النظر على اشترار بعض الخلافات ولا تموقعات سابقة في مراحل تاريخية أخرى، نحن نتكلم عن اليوم، على الدور المنوط بنا في مجتمعنا عندما نرى مثلا ما يحدث على مستوى المدونة، ونرى كيف أن الأمور تحور، كيف أن الأمور فيها مغالطات، كيف أن هناك تغليط ديال الرأي العام، كيف أن هناك استغلال ديال المواقع الاجتماعية لمعالجة ما هو مطروح أمامنا، التحديات اللي يمكن تكون مطروحة. نفس الشيء على مستوى مشروع القانون. ها هي كاع هاد النقاط اللي واردة ربما نعتبر بأن بعضها إيجابي، لكن غدا عندما ستحول إلى مشروع قانون، عم الله شنو يدار في هذا المشروع القانون، وكيف يمكن أن تقارب مجموعة من الأمور التي يمكن أننا نقدروها أنها على أي حال مكتسبات مقارنة مع الماضي، ولكن يمكن لا تتحول حقيقة إلى تكريس ديال واقع حالي في صيغة جديدة. فلذلك أقول كل ما قلته على أساس أنه يتعين، دون أن يكون لنا شي طموح آخر ربما سوريالي اليوم، ربما لا يأخذ بعين الاعتبار مجموعة من الإكراهات. هناك واجهات نضالية مختلفة يتعين أن يكون لنا سمو أن نشتغل معا حولها حسب قواسم مشتركة مرحلية، على الأقل نتعبأ في هذا الاتجاه، وماشي بالضرورة بتشكيل إطار أو شيء بحال اللي تشكلت جبهة ديال الدفاع عن الحق في ممارسة الإضراب، غدا تشكل جبهة على التقاعد، اليوم نشكلوا شي حاجة على هذا الشيء المدونة، غدا نشكلوا على أمور أخرى. يعني ما فيها بس أن يكون لنا هذا الوعي، لأنه ربما عندما نرى ما يحدث نتساءل حول المسار العام لذلك المشروع الديمقراطي التقدمي الذي ناضلنا من أجله منذ عقود، وإلى ما انتبهناش لما يجري ربما أن الواقع سيكون أقوى مما يمكن أن نقدمه كمقاومة أمام هذا الأمر. الحل الوحيد أمامنا هو توحيد جهودنا، وهو أن نجعل من مواضع في مرحلة أولى أن نجعل منها فرص لنعمل معا ولنقدم هذا التصور الديمقراطي الذي لنا في كل هذه القضايا. شكرا لكم.
شكرا رفيق نبيل بن عبد الله الامين العام لحزب التقدم والاشتراكيه. وكما قال يعني منذ بدايه تاسيس هذه الجبهه اكدنا على انه تمرين لنفتح افاق وفضاءات للتنسيق حول بعض القضايا التي نتقاطع حولها، بعيدا عن الاختلافات، في بعض الاحيان اختلافات ايديولوجيه، اختلافات في التقديرات السياسيه، ولكن في لحظة من اللحظات يجب أن نتوحد حول مجموعة من القضايا اللي فيها تقاطعات بيننا. وأكيد كذلك استحضرنا أن هذه الجبهة تمرين في أفق توسيع مجال اشتغالها واهتمامها بقضايا أخرى اللي جاية في المستقبل القريب، منها كيف ما قال الأستاذ نبيل التقاعد وغيره من القضايا اللي غتكون مطروحة علينا. غادي نوجه الدعوة للأستاذ خالد أستاذ البصراوي، وقبل منهم غنعطي الكلمة للأخ عبد السلام العزيز، ولكن يتفضلوا معنا الأساتذة الأخ عبد السلام العزيز كذلك الأمين العام لفيدرالية اليسار الديمقراطي اللي كنشكره كذلك على حضوره، اللي غيقدم كلمة كذلك بالمناسبة. مساء الخير. اولا انا سعيد بتواجدي معكم اليوم في هذا اللقاء، وفي الواقع هي اول خرجه ليا دبي اكثر من سنه، على اعتبار هذا الموضوع كيهمني بزاف وكيهم كل المناضلين. المفروض ان الحق في الاضراب هو حق مقدس بالنسبة لكل مناضل يساري ديمقراطي، والحق في الإضراب راه كانت فيه تضحيات جسام منذ القرن الثامن عشر وخصوصا في القرن التاسع عشر، وكان ممنوع وتقدمت فيه. وبلادنا هذا الحق دستوريا هو في أول دستور جا الحق ديال الإضراب. واليوم احنا كنلاحظوا هذه الموجة الجديدة، باش ما نقولش جيل جديد من التراجعات. كاين منذ الدستور ديال 2011 ديجا بدا بتراجعات حول الممارسه الدستوريه اللي كانت، قراءه القوانين التنظيميه اللي كانت، اللي كثير منها كانت دون الدستور اللي حنا كمكونات ديال فدراليه اليسار انذاك كنا قاطعناه، لان اعتبرناه انها رقم من الحقوق اللي جا بها واللي فيها تقدم والحقوق والحريات الى اخره، لكن ما كانش هناك دستوريا ضمانات. وحنا كنلاحظوا اليوم كيف التراجعات اللي كاين على كل المستويات. الان على الاقل هاد الحكومتين اللي سبقوا هذه الحكومه هذه مشاو في هذا المسار التراجعي بالنسبه لما كنا نطمحوا له حركة 20 فبراير وما قبل حركة 20 فبراير. أنا ما نطولش كثير لأن حتى ما نحاول نكون مختصر. بجوج الأشياء الأساسية. المسألة الأولى هي ضرورة توحيد كل القوى المناضلة في بلادنا اللي كيهمها التقدم ديال بلادنا، واللي كيهم كذلك التوازن في المجتمع، واللي كيهمها واللي من في جدول اعمالها مكتسبات شرائح واسعه، كانوا نساء ولا عمال ولا ديال المواطنين، العمل البحث على امكانيه التلاقي والعمل الوحدوي. انا بالنسبه لي بعض القضايا لا تحتمل التعدد. النضال من اجل حق في الاضراب ماشي بالضروره يكون عندنا جبهات ديال النضال من اجل القضيه الفلسطينيه لا يحتمل يكون عندنا تنظيم. هي قضايا بطبيعتها كتبغي الوحده اللي خلق ميزان قوى يسمح ان نتقدم فيه. وبالتالي العمل القريب اللي يعني نحاول انني نشتغل عليه هو نحاول ما امكن اننا نجمعوا كل القوى المناضله اللي في هذه القضايا هذه عندها مواقف واضحه، وهي ان التراجعات الخطيره. انا المهم ما نتبعش بزاف، ولكن ما قراته على هاد
لهذا القانون الجديد. واليوم يمكن يكون عندي مناسبه انني نزيد هناك تراجعات كبيره بزاف اللي كتضرب حق اساسي ديال شريحه اجتماعيه واسعه، واللي هي ديجا هي في وضع المفروض ان القانون يكون لصالحها، يعني الطرف الاخر اللي هو الباترون ديجا عنده الامكانيات والقوه ان يدافع على مصالحه. والحال ان الطبقه العامله هي اللي في موقع خص المشرع ان يوقف الى جانبه. والحال ان اللي بلادنا بخطاب سياسوي راه بدا، تذكروا جميع قبل ما يدار هذاك الشيء ديال المدونات الشغل، النقاش اللي كان جاري اننا غنديروا مدونه جديده وغنديروا لا فليكسيبيليتي، وهذا الشيء غيجيب راس المال وغيكون الاستثمار خطاب. في الاخر هذيك المدونه شنو جابت؟ ديمونتيلمون ديال لي تيسيو اندستري في بلادنا. استغلت المدونه باش مجموعه ديال الناس فكوا الصناعه، الصناعه امبريونير المفروض اللي كانت على الاقل في القطاعات اللي كانت. لاحظنا كيف ان تم القضاء عليها انطلاقا مدونات الشغل. اليوم كيتكلموا على قانون الاضرار، حتى هو راه يجيب استثمار وكذا الى، والحال ان الاستثمار كيجيب مقاربات اخرى اللي مع كامل الاسف اليوم عندنا في بلادنا راس مال كبير، غران كابيتال، هو اليوم اللي يشرعه ويقننه هو داخل المؤسسات. الخطوره اللي عندنا اليوم هي هذه، ان الراس مال الكبير هو اللي في الحكومه، هو اللي كيسير الحكومه، هو اللي يقوي داخل البرلمان كل المؤسسات الدستوريه. وهذا كيطرح اشكال كبير ديال المقاومه لهذا. وعندنا امثله كثيره ما نرجعلاش، لكن اللي ناكد لكم اننا سنستمر في مقاومه كل ما هو ضد الاستقرار ديال بلادنا. الناس ما كيفكروش على مستوى بعيد ومتوسط، كيشوفوا غير الكورتار. بلادنا في حاجه باش يمكن يكون تقدم، يكون التنميه، خصنا الاستقرار. والاستقرار الاسس نتاعو هو العداله الاجتماعيه، الاسس نتاعو هو الاشراك ديال الشرائح ديال المجتمع والتنظيمات المجتمعيه في القرارات، حتى اننا يكون عندنا قوانين ليماج ديال اللي باغيين المغاربه. والحال اننا غاديين في اتجاه مع كامل الاسف ديال التغول ديال راس المال من خلال المهم امثله كثيره نجيوها. مجلس المنافسه المؤسسات السوريه مواقع داخلها يطرح اشكال كبير. هادشي التعارض ديال الزواج ديال السلطه والمال واستعمال ديال الموقع. بمعنى اخر حنا في وضع ليس صعب جدا. نتمنى ان القوى المناضله والقوى اللي عندها تصور لتغيير بلادنا تحاول ما امكن تجمع قواها من اجل اننا نخلقوا ميزان قوى المهم اللي يمكن يسمح بفتح افاق للمغاربه. اليوم ما كاينش، ليس بالنسبه لي انا كنعتقد ان ما كاينش هناك افاق واضحه للشعب المغربي على المستوى الاقتصادي، على المستوى الاجتماعي، على المستوى السياسي. كاين واحد خلل كبير في البلاد، كاين واحد، وبالتالي هذا من مهمنا جميعا، نتمنى اننا نمشيو فيه ونكونوا قادرين عليه. وشكرا على الاستماع نتاعكم. شكرا الاستاذ بسلام العزيز الامين العام لحزب فيدراليه اليسار. نمروا مباشره الاستاذين الاستاذ خالد حمدان والاستاذ علال البصراوي لتقديم قراءتهم لهذا مشروع قانون تنظيم الاضراب، خاصه في نسخته المحينه بعد موافقه النسخه التي وافق عليها مجلس النواب. نطلب من الاستاذين طبعا ان المداخلات كل واحد فيهم تكون في حوالي 4 ساعات، باش لانه دابا حنا في 7 نحاولوا 8 نكونوا انهينا الندوه على اقصى تقدير. لهذا غادي نستمعوا في نصف ساعه، ربع ساعه للاستاذين، ومن بعد كذلك عندنا مداخلات ديال بعض مكونات الجبهه، مداخلتين او 3 اللي غتكون في 5 دقائق، ومن بعد نشوفوا اذا كانت بعض التساؤلات بعض المداخلات باش انه نختموا الندوه. تفضل الاستاذ خالد حمدان، استاذ باحث، نشكرك اولا على قبول الدعوه لتاطير هذه الندوه، والكلمه لك. تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. تحية للحضور الكريم. أولا سعيد بتواجدي معكم في هذا اللقاء، وأشكر بصفة يعني خاصة يعني منظمي هذه الندوة، وكذلك يعني حزب التقدم الاشتراكي الذي استقبلنا في مقره وفي شخص الأمين العام السيد محمد أمين بن عبد الله. إذا بالنسبة لمداخلتي التي سأتناول فيها يعني قراءة من زاوية دستورية، زاوية قانونية لمسألة يعني الحق في الإضراب باعتباره حقا من الحقوق الأساسية التي يعني تضمنها المواثيق الدولية ويضمنها كذلك يعني التشريعات الوطنية على رأسها دستور 2011. إذا يعني هذا الحق الذي لا يمكن يعني معالجته أو دراسته أو يعني تقنينه إلى غير ذلك بشكل يعني منعزل وبشكل منفصل، على اعتبار بأنه يعني الدستورانية الحديثة والدستورانية يعني دستورانية الدول الديمقراطية تسري فيما يسمى بدستورانية الحقوق والحريات، يعني على اعتبار بأن الدستورانية الكلاسيكية التي كانت سابقا يعني كان هاجسها هو يعني تكبيل سلطة يعني المؤسسات أو إدراج المؤسسات وتحديد يعني اختصاصاتها. إذا حاليا يعني في السياق الحالي وفي السياق يعني الديمقراطية الحديثة نتحدث عن دستورانية الحقوق والحريات. إذا فهذا يعني مشروع القانون التنظيمي يأتي في هذا السياق، لذلك يعني سأتناوله من هذه الزاوية. أولا يعني باعتبار يعني هذا الحق الذي جاء به يعني دستور 2011 في يعني فصل 29 الذي ينص على أنه يعني حق الإضراب مضمون، ويحدد قانون تنظيمي يعني شروط وكيفيات ممارسته. إذن فالمستوى العلوي من الدستور يضمن لنا هذا الحق، على اعتبار أن هناك يعني مستوى السفلي من الدستور يتجلى في القانون التنظيمي. فالقوانين التنظيمية هي أعلى مرتبة من القوانين، يعني هناك يعني مجموعة من القضايا ومجموعة من الحقوق والحريات فهي يعني منظمة بقوانين عادية، وهناك يعني بعض الأمور التي تعتبر يعني هامة داخل المجتمع وطبيعة قواعدها هي طابع دستوري. يعني أحال القانون التنظيمي يعني الدستور إلى القوانين التنظيمية. فالقانون التنظيمي هو نص قانوني مكمل للدستور، وطبيعة قواعده هي قواعد دستورية. فيعني لا يمكن الحديث عن القوانين التنظيمية إلا بإحالة من الدستور. فيعني ما يمكنش نجيب شي قضية معينة نقولوا غنديروا فيها قانون تنظيمي. فالقوانين التنظيمية هي مدققة في الدستور، يعني عندنا تقريبا واحد 18 أو 19 موضع داخل الدستور هي التي محددة يعني بقوانين تنظيمية بما فيها يعني الحق الإضراب. وبالتالي يعني في هذا الإطار هذا المجال له يعني تقاطع مع يعني مجموعة من العناصر أو مجموعة من الإحالات التي سأقوم يعني بذكرها. أولا مسألة يعني سمو الدستور، فيعني على اعتبار يعني طبيعة الدساتير الجامدة، فيعني تأتي دائما في سياق نوع من الهرمية ونوع من يعني التسلسل القانوني، على رأسها الدستور أو ما يعتبر يعني الدستور بالإضافة إلى القوانين التنظيمية. هذا يعني هذا التركيبة هذه نسميها بالكتلة الدستورية، يعني أنه يعني حينما نتحدث عن القوانين فدائما ينبغي أن تكون هذه القوانين مطابقة مع مقتضيات الكتلة الدستورية. وبالتالي يعني نظرا لأهمية هذا الحق فهو يوجد ضمن الكتلة الدستورية. ثم هذا الحق كذلك يعني يتقاطع مع مسألة أخرى وهي الحريات النقابية. فالحق في الإضراب هو جزء لا يتجزأ من الحرية النقابية التي يؤكد عليها كذلك الدستور، ويعطي هذا الحق قوة إضافية يعني دستورية إضافية للنقابات، وكذلك يعتبر كذلك مكملا للحق في التنظيم النقابي والمفاوضة الجماعية، ويعطي كذلك للنقابات قوة تفاوضية أكثر.
اذا يعني هنا اتحدث يعني بشكل مجرد وبشكل من زاويه يعني قانونيه وواقعيه. كذلك بالنسبه للاحاله الثالثه، فمساله الاضراب يعني يساهم كذلك في تحقيق توازن يعني القوى في علاقه الشغل بين يعني اصحاب يعني المشغل وما بين يعني العامل. اذا حينما اتحدث عن العامل كما جاء به يعني التعريف الذي جاء به هذا المشروع القانون التنظيمي، يعني كل يعني اي عامل سواء في القطاع العام او في القطاع الخاص، كذلك المشغل سواء كان يعني قطاعا عاما او قطاعا خاصا. اذا فقلت بان يشكل يعني هذا الحق تحقيق توازن في علاقه الشغل، وهو اداه ضغط فعاله كذلك بالنسبه للعمال يعني للدفع عن مصالحهم وتحسين شروط عملهم الى غير ذلك. ثم كذلك الإحالة الأخرى، فالحق في ممارسة الحق الإضراب هو ممارسة ديمقراطية، فهو مظهر من مظاهر ممارسة الديمقراطية والحوار الاجتماعي، ويعني يتيح للأفراد والجماعات التعبير عن آرائهم ومطالبهم بشكل يعني جماعي وبشكل مؤثر. كذلك يساهم في تعزيز يعني المشاركة الشعبية في صنع القرارات والتأثير في السياسات العمومية. إلا أنه يعني إلى جانب هذه يعني الإحالات يمكن الإشارة إلى 3 نقاط أساسية. النقطة الأولى هو الإضراب ينبغي أن يكون سلميا وقانونيا، يعني لا يمكن ممارسة الإضراب خارج يعني واحد إطار تشريعي، واحد إطار قانوني، بغض النظر عن مضمون هذا النص. إذا أول حاجة يعني المسألة اللي هي أساسية ينبغي ممارسته في إطار قانوني وفي إطار سلمي. ثم كذلك الإشارة الثانية هو أن الإضراب يجب أن يكون وسيلة أخيرة، يعني بعد استنفاذ كل يعني الوسائل الأخرى بما فيها المفاوضات، بما فيها يعني الحوارات إلى غير ذلك، يعني وإيجاد الحلول، يعني يبقى الإضراب هو آخر يعني آخر مرحلة. أبغض الحلال هو الإضراب. ثم المسألة الثالثة هو يجب تحقيق توازن بين الحق في الإضراب والمصالح الأخرى، على اعتبار بأن هذا الحق فهو يتقاطع مع حقوق أخرى. كما قلت بأنه لا يمكن يعني معالجته بشكل يعني معزول، فهو يعني يدخل في ديناميكية هي متشعبة ومعقدة، يعني تتقاطع فيه وتتمفصل فيه مجموعة من الحقوق الأخرى. ثم كذلك بالنسبة لهذا هذا المشروع، يعني سأتناول النقطة الثانية تتعلق بالضمانات التي جاء بها هذا المشروع. بالنسبة للضمانات، أولا المسألة الأولى هو تحديد نطاق مفهوم الإضراب. إذن فهذا المشروع يعني أولا يعني عرف لنا ما هو الإضراب، لأنه ربما يعني كان يتقاطع مع ممارسات أخرى بما فيها يعني ربما الاحتجاج، يعني وسائل أخرى من الاحتجاج. فالإضراب هو كل توقف إرادي جماعي لمدة محددة عن أداء العمل كليا أو جزئيا من أجل الدفاع عن حق من الحقوق أو مصلحة من المصالح الاجتماعية والاقتصادية أو المهنية المباشرة للعمال في علاقتهم بالمقاولة أو بالمؤسسة أو بالمرفق العمومي والمرتبطة بظروف العمل وتحسين الوضعية المادية. إذن هذه المسألة الأولى. ثم بالنسبة للمسألة الثانية هو يعني كضمانة، هو الحق في الإضراب هو وسيلة للدفاع عن المصالح المهنية. ثم هذا يعني النص كذلك من بين الضمانات التي جاء بها هي حماية العمال من العقوبات التعسفية ربما يعني في غياب القانون. فهذا القانون يعني وضع مجموعة من يعني العقوبات، عقوبات ربما يعني كانت في السابق يعني هي عقوبات سالبة للحرية من بعد التعديلات التي أضافها يعني مجلس النواب، فأصبحت يعني ذات بعد مالي فقط. إذا يعني من بين الضمانات قلت بأنه حماية العمال من العقوبات التعسفية ومن الطرد التعسفي. ثم الضمانة الأخرى هو إمكانية اللجوء إلى القضاء، يعني أنه كذلك يتيح لا بالنسبة للمشغل ولا بالنسبة للعامل إذا كان يعني هناك يعني خروج عن القواعد التي جاء بها، فيمكن اللجوء يعني
وضع هذه الضمانة التي يعني يمكن العمال اللجوء بها إلى القضاء في حالة تعرضهم لأي انتهاك لحقوقهم خلال يعني ممارستهم حقهم في الإضراب، مثل طرد تعسفي أو اعتبار الإجراءات الإضراب يعني غير قانونية. ثم كذلك من بين الضمانات الأخرى هو أنه تم إدراج فئات جديدة ضمن نطاق الحق في الإضراب، ولا سيما يعني التعديلات التي أدخلت على المشروع. تم إدراج يعني العاملات والعمال المنزليين ضمن الفئات المعنية بالإضراب، وهذا يوسع من نطاق الحماية ليشمل فئات أكثر تهميشا التي كانت مهمشة في السابق. ثم حذف بعض القيود التي كانت مجحفة، أشرت إلى ذلك. إذن هذه بالنسبة لي يعني للضمانات. ثم المسألة الثالثة هي القيود أو الضوابط التي جاء بها هذا المشروع. إذن بالنسبة لي يعني بعض القيود أو بعض الضوابط كما سميتها هنا، هناك شرط الإشعار المسبق. إذن لا يمكن ممارسة حق الإضراب إلا بعد إشعار المشغل بذلك. ويعني دون أن أخوض يعني في التفاصيل، ربما اطلعتم على يعني المشروع، فيلزم يعني العمال بإشعار المشغل مسبقا بنيتهم في الإضراب. إذن هذا الشرط من أهم الضوابط. إذن حيث يمنع المشغل يعني يمنحه وقتا لاستعداد واتخاذ يعني الإجراءات اللازمة. ثم من بين القيود كذلك هناك التفاوض، أو بين الضوابط هناك التفاوض قبل الإضراب. إذن قبل يعني اللجوء إلى الإضراب، يعني هذا المشروع أحال على يعني التفاوض بين الأطراف، فهو كذلك يعتبر يعني من بين هذه القيود التي يمكن تؤدي هذه المفاوضة إلى يعني ربما يعني إلى مفاوضات طويلة، وبالتالي يعني قد يتم فيما بعد يعني تأخير الإضراب أو العدول عنه. ثم من بين الضوابط كذلك هو ضمان الحد الأدنى من الخدمة في المرافق الحيوية. إذن هناك يعني بعض المرافق ذات بعد حيوي، إذن تستلزم ضرورة استمرار يعني هذا المرفق العمومي حتى وقت الإضراب، لأنها تتقاطع مع حريات وحقوق أخرى يعني لفئات أخرى ولأشخاص آخرين، وبالتالي فلا بد من ضمان واحد الحد الأدنى. وربما حتى يعني أعتقد بأن حتى يعني يعني المرافق الأخرى التي لم يعتبرها هذا المشروع بأنها حيوية، ربما يعني أعتبرها بأنها مهمة حتى وقت الإضراب. فإذا كان اعتبار مثلا المرفق الصحي هو مرفق حيوي، ينبغي أن تضمن فيه يعني واحد استمرارية هذا المرفق أثناء ممارسة الإضراب. ربما يعني يعني المريض قبل أن يعني قدر هذا السبيطار يقول له جيب لي شي ورقة مثلا من المقاطعة، أو من يعني ليغاليزي لي شي وثيقة معينة. إذن هنا يعني أن هذه المرافق هناك واحد النوع ديال الترابط وواحد النوع ديال يعني التكامل بينهم. ثم كذلك من بين القيود هناك يعني العقوبات التي يعني تم تخفيفها إلى حد ما يعني بعد التعديلات. فيعني ربما يعني كانت العقوبات قاسية في النسخة الأولى، إلا أنها يعني تم تخفيفها إلى حد ما من طرف يعني مجلس النواب، وتم حذف العقوبة الجنائية الأشد. ثم يعني النقطة الرابعة التي سأتناولها والتي سأختم بها، ربما يعني قد وصلت الوقت المحدد، بعض التحديات والآفاق التي يطرحها هذا المشروع. إذن أو ما يمكن تسميته بين قوسين توصيات. إذن المسألة الأولى هي تعزيز الحوار الاجتماعي. إذن فيجب يعني أو ينبغي على يعني الحكومة وكذلك النقابات والمشغلين يعني تعزيز هذه الآلية وإدخالها في ثقافة يعني في الثقافة العامة. فيعني من خلالها يعني يمكن يعني الوقاية من النزاعات، ويمكن يعني حل مجموعة من النزاعات القائمة، كذلك ضمان حق استمرارية العمل دون يعني الوصول إلى هذه المرحلة الأخيرة التي هي يعني القيام بالإضراب. ثم كذلك يعني المسألة الثانية قلت بعد تعزيز المسألة ديال ولا ولا يعني هذا ثقافة الحق في يعني
المساله ديال قلت ديال الحوار الاجتماعي، ثم نشر ثقافه الحق في الاضراب. يعني ينبغي يعني هذه الثقافه يعني هذا ربما يعني رهان موضوع يعني في يد يعني السياسيين والحقوقيين وكذلك الجمعويين على يعني في نشر هذه الثقافه وتوعيه العمال بحقوقهم وواجباتهم، وذلك من خلال يعني فهم ان هذا الحق هو حق دستوري، وكذلك الوعي باهميه الاضراب كاداه للدفاع عن الحقوق، ويعني التمييز بين الاضراب المشروع وغير المشروع. ثم كذلك من بين التحديات هي تعزيز دور النقابات للقيام بدور الوساطه بين العمال والمشغلين، ويعني المشغلين سواء المشغلين من القطاع العام والقطاع الخاص. اذا هنا يعني المكانه ديال النقابات باعتبارها يعني يعني الآلية ربما الوحيدة التي يعني توضع هنا على المحك، يعني فتعزيز أدوارها ويعني خاصة يعني لأجل القيام يعني بمهمة الوساطة، إذا تعتبر كذلك تحديا هاما أمام قانون الإضراب، يعني القانون التنظيمي الإضراب، حيث يعني من خلالها يمكن إيجاد توازن بين هذا الحق وحق المشغلين في استمرارية العمل مع تفادي التصعيد واللجوء إلى يعني الإضراب كحل آخر. إذا شكرا، تحية، مرحبا. شكرا سي خالد. واكيد كيف ما باش ختم هو الاتفاقيه 87 او كذلك الاجتهادات ديال لجنه الحريات النقابيه من داخل منظمه العمل الدوليه تعتبر بان الحق في الاضراب هو ملازم للحق النقابي. يعني لو droit de grève est يعني لو corollaire indissociable du droit syndical. وانطلاقا من هذا المبدا اليوم كاين دعوه في لاهاي في المحكمه ديال العدل الدوليه ما بين مجموعه العمال وما بين مجموعه ديال المشغلين، واللي ننتظر الفصل فيها، واللي موضوعها الاساسي هو علاقه الحق في الاضراب بالاتفاقيه 87. انا اعطي الكلمه للاستاذ النقيب الاستاذ البصراوي كذلك في ربع ساعه. وبالمناسبه الاستاذ البصراوي اصدر مؤلفا حول موضوع القانون في الحق في الاضراب، وسطون بيان انه معاد ندوه باش يقدم لنا قراءته كذلك في المشروع. تفضل استاذ. السلام عليكم. شكرا سي يونس. شكرا للإخوان والأخوات في الجبهة. سعيد بالتواجد بينكم. شاكرين أيضا للسيد الأمين العام للتقدم والاشتراكية السيد العزيز أيضا على الحضور ديالو. سعيد بالتواجد بينكم في محاولة لمقاربة هذا المشروع القانون التنظيمي 97/15. أنا ما غاديش نتكلم بزاف لأن غيخص الوقت. الحديث عن تاريخ الإضراب، كيفاش نشأ، المرجعية الدولية، الدساتير، تاريخ الإضراب في المغرب، هذه كلها أمور في الحقيقة مهمة لتأطير الموضوع، ولكن ما غيكفناش الوقت لهذا الشيء هذا. يمكن نتمناو شي فرصة أخرى باش يمكن الإحاطة بهذا الشيء هذا. هذا الشيء راه كاين في هذا الكتيب الذي صدرناه، راه فيه هذه المسائل هذه اللي رجع. أنا غندوز مباشرة إلى 97/15 لأن الآن هذا هو النقاش. ولكن اسمحوا لي قبل ما ندوز لمشروع القانون نعطي بعض الملاحظات اللي هي مهمة في اعتقادي. الملاحظة الأولى هي واش هي في شكل تساؤل، واش الحكومة أو لا اللي كيكون عنده واحد الأغلبية في المؤسسات التشريعية بحال اللي واقع عندنا الآن، واش عندها الحق تدوز القوانين اللي بغات؟ بمعنى أنه إذا كانت عندك الأغلبية، عندك 3 ديال الأحزاب أو 4 أو كذا، دوز قوانين ذات أهمية قصوى، دير اللي بغيتي. يعني الجواب من الناحية البديهية، من الناحية الشكلية، راه الديمقراطية هي هذه. عندي الأغلبية، غادي نتبع الشكليات، غادي نقدم المشروع، غيتناقش في البرلمان وغيتم المصادقة عليه وغيره. إلى من الناحية الشكلية راه الأمور هكذا، ولكن في العمق ديال الأشياء الأمور ماشي هكذا. ماشي هكذا، لأن هذا المنطق الشكلاني للديمقراطية يتطلب شروط أخرى. يتطلب أولا هاد 3 الأحزاب كيفاش جاوا، يعني تترجع للأصل. الانتخابات التي أفرزت هذه الأحزاب واش كانت سليمة أم لا؟
يتطلب ايضا الرجوع للدستور للمقاربات التي اعتمدها. صحيح كاين 3 ديال الاحزاب عندهم اغلبيه كافيه باش يدوزوا اللي بغاو، ولكن الدستور عطى الاقليه، اعطاها امكانيات اخرى. وايضا الدستور جاب واحد المقاربات، المقاربه الحقوقيه والمقاربه التشاركيه. المقاربه التشاركيه داخل المؤسسه التشريعيه وخارج المؤسسه التشريعيه، بمعنى انه ماشي اللي عنده الاغلبيه يدير اللي بغا. هذا المنطق اللي اعتمدته الحكومه الحاليه، الثلاثه ديال الاحزاب اللي في الحكومه الحاليه، صعب يعني وخطير، لانه يمكن يعني هذا القانون ديال الاضراب، مدونه الاسره، بعض القوانين الاخرى ديال المسطره المدنيه، المسطره الجنائيه، قوانين مهمه بزاف اللي بهذا المنطق الى تم اتباعه سيكون يعني من الناحيه الديمقراطيه صعب بزاف على البلاد. الملاحظه الثانيه هي متعلقه ب يعني هذا المسار اللي خداه، ومن هنا ندخل الموضوع. اليوم مشروع القانون التنظيمي مر من اولا مر بسرعه كبيره، لان هذا القانون بطريقه باش دخل البرلمان، داز لجنه العدل والتشريع، تعينت المصادقه عليه في واحد الحيز زمني ضيق جدا. في الوقت اللي انتظرنا من 62 من 1962 فاش نص عليه الدستور، يعني قانون تنظيمي اللي انتظرنا عقود من الزمن، فاذا به يمر وكان هذا الى درجه بدا التسويق بان هذا القانون راه سهل وراه ما فيه حتى مشكل، راه الناس كانوا متخوفين منه، ما هو راه سهل بدليل هذه الطريقه باش دوزناه. ولكن نشوفوا واش فعلا هو قانون، واش هو فعلا سهل. باش نربح شويه الوقت، واخا هذا الشيء راه بالنسبه لي انا مهم، ولكن باش نربح الوقت ندوز الامور الاخرى. هذا القانون التنظيمي داز من مجلس النواب، اليوم هو غيدوز لمجلس المستشارين. في الصيغه ديالو الاولى كان فيه 6 ديال الابواب، الان عاود تدمج هذا الشيء هذا. كانوا فيه في الهندسه ديالو الاولى كان المشرع دار الباب المتعلق بالاحكام العامه، كان فسر بان كاين الاضراب في القانون الخاص وعنده احكام، الاضراب في القانون العام وعنده احكام، الاضراب في واحد الفضاء اخر سماه المرافق الحيويه، يعني واحد العدد ديال الادارات، واحد العدد ديال المرافق اللي هي ما خصش العمل يوقف فيها بصوره نهائيه، سماها المرافق الحيويه ودار لها واحد الاحكام. بقى ايضا في هذا الصيغه. دابا جا دار 3 ديال الابواب، احتفظ على ابواب، على واحد الباب اللي هو مهم اللي هو العقوبات اللي غادي نجي ليه، ودمج القطاع الخاص مع القطاع ديما كاين مشكل في الصيغه الاولى وفي الصيغه اللي صادق عليها مجلس النواب. اول مشكل كاين هو الديباجه. هذا القانون ما دارش له ديباجه، قانون تنظيمي. طرح هذا المشكل على وزير العدل وعلى وزير ديال القطاعات، قال بان القوانين التنظيميه ما تكونش فيها الديباجه. هذا ماشي صحيح، يعني القوانين التنظيميه ليس هذا ماشي، ما كاينش شي حاجه في الدستور اللي كتقول القانون التنظيمي ما تكونش فيه الديباجه او تكون فيه، هذا دفع غير سليم. الديباجه الاخوان اخوات ماشي سهله، لان الديباجه هي اولا تتفسر الخلفيه اللي تحكمات في هذا القانون، المرجعيات ديالو. القاضي ملي غيبغي يطبق هذاك القانون، الى وقع فيه شي لبس او فيه شي حاجه اللي تحتاج لتفسير او تاويل، من المرجعيات الاساسيه اللي كيعتمد باش يفسر هذاك النص وباش يطبقه هو الديباجه. بمعنى الديباجه خصنا نجي نقولوا الاتفاقيات اللي صادق عليها المغرب، الدستور، كذا كذا كذا، واحد المجموعه ديال الامور اللي هي تتولي هي الاساس اللي تنحتكموا له. اما ملي ما كديرش الديباجه، بمعنى القاضي تيولي هو امام واحد الفصل في هذا القانون يفسروا بالطريقه اللي بانت له هو ملائمه. اذا مساله الديباجه مهمه، وانا تنطلب بان الجبهه يعني تاكد على هذه المساله هذه ديال الديباجه، لانها مهمه القانون التنظيمي، وانه ما كاينش شي حاجه اللي كتمنع بانه وكتقول بان القانون التنظيمي ما خصش يكون فيه الديباجه. هذا غير صحيح. الملاحظه الثانيه تعريف الاضراب. هذه القضيه ديال تعريف الاضراب راها مهمه بزاف ايضا. اولا انا افضل ان لا يكون هناك تعريف، لان التعريف ليس من اختصاص المشرع. التعريف هو من اختصاص الفقه والقضاء والباحثين. اما المشرع كيفما دار هو باش يعرف الاضراب تيبقى ذاك التعريف ديالو قابل للتاويل من هنا او هنا.
ولهذا أفضل أصلا أن لا يكون هناك تعريف، وهذا ما جرى به العمل في كثير من القوانين اللي ما عرفهاش المشرع، ولكن جل الإضراب هو يعرفه. هذه القضية ماشي عبثا، هو أصر على يعرف الإضراب. علاش؟ لأنه مرر من خلال التعريف بعض الأمور. رجعوا لهذا التعريف. الإضراب هو كل توقف إرادي جماعي لمدة محددة عن أداء العمل كليا أو جزئيا من أجل الدفاع عن حق من الحقوق أو مصلحة من المصالح الاجتماعية أو الاقتصادية أو المهنية المباشرة للعمال في علاقتهم بالمقاولة أو بالمؤسسة والمرافق العموم بظروف العمل وتحسين الوضعية المادية. من خلال هذا التعريف كان في الصيغة الأولى اللي صادق عليها مجلس النواب كان واحد المادة كتنص على أن الإضراب السياسي ممنوع، كانت واضحة. في الصيغة الثانية دابا جاء الوزير للبرلمان وقال انتم تقولوا الإضراب السياسي، احنا حيدناه. ما حيدوش، راه كاين في التعريف. لأن ملي تيجي التعريف وتيقول الإضراب تيكون للدفاع عن مصلحة مهنية أو اقتصادية أو اجتماعية مباشرة، معناه ما عندكش حق في الإضراب السياسي، وما عندكش الحق في الإضراب التضامني، وما عندكش الحق في الإضراب مع الاعتصام، وما عندكش الحق في واحد العدد من الإضرابات هي في الفقه وفي التجربة العمالية العالمية شي 20 نوع ديال الإضراب. حنا على كل حال في المغرب عرفنا واحد 12 نوع ديال الإضراب. واحد العدد من الإضرابات الآن تمنعات بهذا التعريف، واخا حيد هذيك المادة اللي تقول الإضراب السياسي ممنوع، ولكن في التعريف لأن الإضراب السياسي في تاريخ المغرب وفي التاريخ بشكل عام هو إضراب يمكن الناس يديروا الإضراب لإسقاط الحكومة. هذا ماشي لمصلحة مباشرة كيف ما جات في التعريف. إلا درتي إضراب لإسقاط، وهذا الشيء كان في تاريخ المغرب، كانت إضرابات عامة لإجلاء. أول من أشهر الإضرابات إضراب ديال لإسقاط الحكومة ديال البلافري، وكان إضراب عام لإجلاء القواعد العسكرية الأمريكية من بن قرير، وكان إضرابات كثيرة جدا إلى درجة أن الاتحاد المغربي للشغل دار واحد الإضراب بمناسبة إحداثه. يعني دار واحد الإضراب، هو عنده مطالب ولكن زامن له مع الإضراب ودار الإضراب. يعني ممكن يكون إضراب لإسقاط الحكومة، ممكن يكون إضراب لواحد المطلب، بحال مثلا في دول أخرى مصر كانت واحد التاريخ ديالها كاين واحد الإضراب مشهور تضامنا مع الجزائر اللي وضع حد الاستعمار الجزائر. هذه إضرابات اللي هي ذات الطبيعة السياسية مباشرة تقوم بها الطبقة العاملة، ولكن هذا تدخل في التصور العام ديالها لأنها تدخل في إطار التعبئة العامة إلى غير ذلك. وبالتالي فالإضراب السياسي مهم بزاف. فضلا على هذا كيفاش المشرع، هذا أنا باقي ما عرفتوش وتنطلب بأنه الوزير أنه يفسر هذه القضية. كيفاش تفسر التمييز بين السياسي والاقتصاد؟ واش كاين شي حد يقدر يقول لي بأن هذا مثلا العمال ملي كيديروا إلا بغاو يديروا إضراب للحد من رفع مثلا للدفاع عن المتعلق بالضريبة أو لرفع الأجور أو ضد الغلاء، هذه راها متعلقة بالطبقة العاملة وتتمس الأجور ديالهم، ولكن واش هي سياسية ولا اقتصادية ولا اجتماعية؟ السياسي والاقتصادي والاجتماعي يتداخل. من الصعب جدا في هذا المستوى التمييز بين وبالتالي يعني غير مفهوم القول بأن الإضراب السياسي ممنوع وأن الإضراب الاقتصادي مباح أو الإضراب لمصلحة اجتماعية مباح. هذا لا معنى له. وملي كنقولوا الإضراب السياسي ممنوع راه تنحيدوا عاوتاني واحد الإضراب اللي هو مهم، هو الإضراب العام. الإضرابات العامة هذا واحد المبحث بوحده يستحق خصو وقت طويل، ولكن انتم كتعرفوا بأن الإضرابات العامة في تاريخ المغرب كانت كثيرة وكانت مهمة، وإن كانت دائما كانت تتزامن في تاريخ المغرب. كل الإضرابات العامة تزامنت مع أحداث تحولت إلى أحداث أخرى، ولكن كانت مفصلية في كثير من الأمور الأخرى. إذا منع بعض الإضرابات في هذا التعريف. إذن هذا التعريف يا الإخوان، يا إما أنا بالنسبة لي الحل اللي هو المشرع ما يعرفش الإضراب، ما يعرفش الإضراب، يخلي الأمر الفقهاء والقضاء، أو أنه إذا عرف الإضراب خصو واحد المجهود كبير باش ما يحدثش من خلاله أنواع من الإضراب، أهمها الإضراب السياسي
والاضراب التضامني، راه التضامن بين في الطبقه العامله، راه انواع الاضراب راه مهمه بزاف، من بينها هو الاضراب التضامني. هذا التعريف تيحذف الاضراب التضامني، تيقول لك دير الاضراب للدفاع عن مصلحه اقتصاديه او اجتماعيه مباشره في علاقتها بالمقاوله. بمعنى ما بقاش عندك انت الحق دير الاضراب تضامنا مع واحد العامل في واحد المقاوله اخرى، او مع واحد القطاع اخر، او ربما حتى مع واحد القضيه من القضايا اخرى، لان الاضراب لا يكون دفاعا عن مصلحه اقتصاديه او اجتماعيه، وانما لاعتبارات كثيره. الاضراب في 29 يعني في الفصل 29 من الدستور ورد عاما. هذه الآفة اللي كاينه الان عند المشرع ديالي قزم الفصول الدستوريه مشكله كبيره. المشرع الدستوري قال بان الاضراب حق مضمون، ما حددوا لا بالكيفيه ديالو ولا بشكون اللي يدير الاضراب ولا بنوع القضايا الى غيره، ورد عاما. فما تجيش المشرع ملي تينزلوا يقزموا بزاف، يقصروا، يحيد فيه واحد العدد ديال الاضرابات، حيد شكون الجهه الداعيه للاضراب، حنا جايين لهم. اذا مساله التعريف، انا تنعتقد الاخوان والاخوات من اهم الحوايج اللي ننتبهوا لها في النسخه الثانيه وحنا كنمروا لمجلس المستشارين هي التعقيد ديال الاجراءات. هذه من الامور اللي صعيبه بزاف، وهي اللي يمكن فيها اعتقد واحد 3 النقاط ولا 4 هي اللي فيها هي هذا تعقيد الاجراءات. ولهذا انا اخترت في المداخله ديالي مشروع القانون التنظيمي بين تنظيم الاضراب وتقييده. المرجعيات الدوليه والفصل 29 من الدستور وتوجيهات منظمات العمل الدوليه اللي شار لها الاخ يونس. توجيهات منظمات العمل الدوليه واضحه في كثير من المناسبات، تقول على الدول الاعضاء الا تنظم الاضراب تنظيما يكثر من القيود الى الحد الذي يمنعه. بمعنى الدول من حقها دير قوانين لتنظيم الاضراب. حنا كنا مهنيين ما كانش كاع هذا القانون، ما كاين مشكل، ولكن يبغوا يقنوه مزيان، قنوه، ولكن ما تكثرش من القيود ديالو الى الحد الذي يجعله غير مباح او غير مسموح به. او يعني حنا ملي كنرجعوا دابا لهذا القانون سواء في صيغه قبل ما يطلع على مجلس النواب او حتى في الصيغه الحاليه مازال فيه كثير من القيود. قيود في الجهه الداعيه للاضراب. الجهه الداعيه للاضراب كما كتشوفوا فيه النقابه الاكثر تمثيليه او النقابه التمثيليه وطنيه، او هذه الصيغه ما كانتش في الصيغه الاولى، دخلوا ملي كثر الحديث وتناقشنا كثيرا في هذا الموضوع ديال علاش غتحرم الناس ما منتمينش للنقابه يديروا الاضراب. من حقهم يديروا الاضراب لان الفصل 29 تيقول الاضراب حق مضمون. جاو دابا داروا واحد الصيغه يعني يمكن الناس ما يكونوش منتمين للنقابه، ولكن خصهم 35% من العمال ديال واحد المقاوله ويديروا واحد اللجنه تتسمى لجنه الاضراب، ويديروا جمع عام، وهذا الجمع العام خصو تحضروا على الاقل 50% من العمال ديال المقاوله عاد باش يمكن يديروا الاضراب. عاد يدخلوا في الاجراءات الاخرى اللي غادي نذكروا فيها الاجال وكذا وكذا وكذا. بمعنى ان هاد يعني النسب والعدد والشكليات هذا راه بحال منع الاضراب. وثانيا انا ما بغيتش نكون 50%، انا كواحد في المقاوله بغيت ندير الاضراب، ما المانع؟ جوج بغاو يديروا الاضراب، بغاو يديروا الاضراب لمطالب او بغاو يديروا الاضراب غير تضامنا. هاد العمال عندنا غير جوج بواحد المقاوله بغاو يديروا اضراب، هما العمال الاخرين بغاو يخدموا، بغاو يديروا اضراب تضامنا مع واحد الرفيق ديالهم او واحد العامل اخر او تضامنا مع واحد القضيه، هذا حقهم. اذا علاش انت دير واحد الشرط 35% وديروا جمعه في 50% وديروا واحد اللجنه وعاد يديروا واحد المجموعه ديال. اذا الجهه الداعيه للاضراب مشكل فيه تقييد الى الحد الذي منع كثير من العمال انهم يديروا الاضراب. ثانيا الاجل، اذا شفنا الاجل اللي وضحها هذا القانون، ما يعني ماشي غير تقرر الاضراب غدير الاضراب، لا، الاضراب تقرروا وعندك 45 يوم وقابله للتمديد لمده 15 يوم عاد باش يمكن دير الاضراب وتدخل في المفاوضات اثناء هذه المرحله. ولا درتي الاضراب على ديك القضايا خصك سنه اخرى
عاد باش يمكن دير الاضراب على نفس القضايا. اذا تراجع عليها رب العمل تسنى سنه اخرى وتدخل ثاني في نفس الاجراءات. تمام. من حيث التبليغ، تصوروا انه الا بغيت دير الاضراب ماشي تتبلغ رب العمل، المفروض من الناحيه المبدئيه والتوجيهات ديال منظمه العمل الدوليه يعني رب العمل. لا، الان اذا كان الاضراب على القطاع خصك تخبر من رئيس الحكومه، الوزير المعني بالقطاع، الوالي، العامل، مصالح ديال الشغل، كذا كذا كذا، يعني واحد المجموعه ديال الجهات، مع ان هذه كلها يمكن تكتفي بجهه واحده وهي تقوم بالتبليغ. لكن انت غتبلغ العمل، راه هو ممثل جميع المصالح الخارجيه وهو ممثل الدوله في كذا، يعني غيبلغ. علاش؟ يعني هذا التعقيد كله. وبالتالي هذه تعقيدات من اجل يعني باش هذا العمل ديال الاضراب انه يولي صعب، ويولي الناس اللي غيقدموا عليه يتهيبونه ويصعبوه باش ما يتمارش. باش دير الاضراب خصك قرار ديال الاضراب. هذا القرار ديال الاضراب ويتبلغ لهذه الجهه. ملي تنقولوا يبلغ الى هذه الجهات لا يبلغ شفويا، بل ان المشرع يتحدث عن قرار للاضراب. هذا القرار ديال الاضراب خص تكون متوفره فيه شروط خص تكون فيه، يعني بمعنى نتحدث عن قرار مكتوب يكون فيه اسم الجهه الداعيه للاضراب وسبب الاضراب ومكان او اماكن العمل المشموله بالاضراب وتاريخ وساعه بدايه الاضراب ومدته. هذا الشيء كله خصو يكون في قرار الاضراب وتتبلغه، وهذاك التبليغ خصو يكون في ذاك الاجل، وغادي تطرح امام القضاء في هذه الحالات واش تبلغتيه واش ما بلغتيش، واش هي الصيغه. بحال دابا، لان هذا الشيء دابا راه هذا هو المشكل. دابا حنا ملي كتكون شي قوانين ما كنتابوش لهذيك الساعه، كنتصوروها عاديه. هذا الشيء من بعد غيقول لك اسيدي ما بلغتينيش بقرار الاضراب، ويكون رفقه هذا الشيء هذا الملف المطلبي. والملف المطلبي خصو يكون منطبق لذاك التعريف اللي قلنا في الاول، خصو يكون متعلق بمصلحه اجتماعيه او اقتصاديه مباشره للعمال وفي الاجل. هذا الشيء القوانين راه في الاول الاخوان ما كان، يعني هي في البدايه كتبان لنا عاديه، ولكن ملي كتولي تمارس كتولي امور اخرى. الا خديناها ببساطه هكذا نظريا، ولكن ملي كتولي تمارس راه تتولي شكل اخر. يمكن القضاء يطبقها بشكل ما تتصوروش انت. راه نهار خرج قانون ديال التجاره بالبشر، نهار كان كيتناقش كل شيء فهم بان قانون التجاره بالبشر جا باش يحارب العصابات ديال التهجير والعصابات ديال المنظمه وديال تهجير الفتيات وديال كذا، ولكن حتى واحد ما كان تيتصور بان اول ما غيطبق عليه صحفي. شكون اللي كان؟ حتى حد ما كان تيتصور بان التجاره بالبشر غيطبق على صحفي. هاد القوانين اللي كتوضع خصنا نشوفوا الابعاد ديالها. راه ملي القاضي ملي تيولي امام واحد النص يقول لا هذا يطبق على هذا، علاش ما يطبقش؟ نص. اذا ناخذوا الامور دابا ملي تنقولوا مثلا راه الاضراب قرار مكتوب وخص تكون فيه هذه الشروط، الا ما درتيهاش غيقول لك ما كاينش هذا القرار، ما بلغتينيش به. وتيجي واحد الماده هنا في القانون تتقول بان هذا الاضراب يمارس وفق هذه الشكليات، بمعنى الا ما كانش يعتبر اضرابا غير مشروع ويرتب اثار ديالو اللي هي العقوبات الماليه، حنا غنجيو ليها، واللي هي الاثار في العلاقات الشغل. بمعنى الا كان اجير تيصبح مطرود وتيصبح الطرد ديالو ليس تعسفيا وانما مشروعا، لانه يفسر بانه تغيب تغيبا غير مشروع على العمل، من حق المشغل انه يطرده. وبالتالي هذه الشكليات راها مهمه، لان هي اللي تيقول فيها المشرع واش اضراب مشروع ولا ماشي مشروع. اذا هذه التعقيدات كلها هي انا في اعتقادي مخالفه لتوجيهات منظمه العمل الدوليه اللي كتقول بان خص يمكن يتنظم الاضراب، ولكن يجب ان لا يتحول التنظيم الى تقييد او وهو بصوره اخرى يعني تغليف للمنع. من اهم النقاط الاخرى تدخل السلطات العموميه، هذه من اخطر الاشياء اللي بقات دابا في الصيغه الثانيه. هذه السلطات فيها بزاف ديال الاطراف. تصوروا بان رئيس الحكومه يمكنه ان يمنع الاضراب، او النص واضح، يمكن ان يعلق الاضراب بقرار. قال لك اذا شاف بان الاضراب سيمس بالنظام العام
يصدر قرارا بتعليق الإضراب العام أو بمنعه. ولكن شنو هو النظام العام؟ شكون اللي غيعرف لنا النظام العام؟ ولا كان هذا رئيس الحكومة هو براسو مشغل كيف ما هو في الحالة اللي عندنا دابا، هذا راه طرف ماشي رئيس حكومة. يعني هو دابا راه عنده آلاف ديال العمال، بمعنى هو معني بهذا الموضوع، هذا معني وكأنه يشرع لنفسه. هذه الأغلبية دابا اللي كاينة في الحكومة راه هنا فين كاين المشكل، راه وكأنها تضع قوانين على مقاصها، على مقاصها. يعني ملي كتجي انت تقول بان رئيس الحكومه يمكن يمنع الاضراب، هو باش من اي منطق يمكن تقول لي نمشيو للمحكمه، يمكن نمشيو كاطراف، ولكن باش تقول لي رئيس الحكومه الا شاف الاضراب يهدد النظام العام نمشيو، ولا ما كاينش شي اضراب ما تيهددش النظام العام. علاش؟ شنو هو الاضراب؟ الاضراب في التعريفات الفقهيه ديالو في التاريخ هو تجربه قوه بين العمال وارباب العمل. في التاريخ رب العمل عنده القوة ديالو هي الأجر. المرجعيات الحقوقية والقوانين عطات للعمال حتى هما واحد الآلية باش يجربوا هذه القوة، هي الإضراب. أنت عندك الأجر ما تخلصش، ولا عندي أنا ما نخدمش. إذا تيضغطوا باش تحقق واحد المطالب ديالو، وتيبقاو الناس غاديين حتى تلقاو واحد الحل الوسط. هذا تجربة قوة، هذا هو التعريف ديالو. وبالتالي أنت علاش غادي تقول بأنه يهدد النظام العام؟ راه يمكن يهدد النظام العام، هو مديور باش يهدد النظام العام، باش هذاك رب العمل يخضع. هذا هو المنطق ديال الاشياء، هو المنطق ديال الاشياء. اذا رئيس الحكومه يمكنه ان يمنع الاضراب او يعلقه. المشغل يمكنه اللجاء الى قاضي المستعجلات في كل وقت اذا شاف بان ذاك الاضراب يهدد المعمل وتيهدد الصحه والسلامه وتيهدد بزاف ديال التفاصيل الاخرى، يلجأ إلى قاضي المستعجلات لاستصدار أمر مستعجل بإيقاف الإضراب. وهذه سهلة بزاف، سهلة ماشي صعيبة. أكثر من هذا، جاء القانون في نهايته وقال تؤهل السلطات العمومية للتدخل في كل وقت، لفك الاعتصام، لفتح الأبواب. بل أكثر من هذا، إلى تقطعات المواد أو كذا أو كذا، يمكن السلطات العمومية تجيب عمال آخرين ويمكن يخدموا، يمكن تدخلوهم محل العمال الاخرين باش هذا الشيء. الاخوان راه باقي في النسخه، راه صادق عليه مجلس النواب، هذا الشيء صادق، هذا الشيء تنقول ماشي في الصيغه الاولى، هذا الشيء صادق عليه مجلس النواب. واش غادي يتعدل في مجلس المستشارين ولا لا؟ هذا هو النقاش. راه هذا الشيء باقي في الاضراب، وانا كنعتقد هذاك الشيء ديال الاضراب السياسي وكذا وبعض الامور اللي تعدلات بالنسبه لي مش اللي مهم في الاضراب هو هذا الشيء. وهذا الشيء من الحوايج الاخرى هو هذه العقوبات. دابا العقوبات، الباب الاخر خصو العقوبات. هذا القانون فيه دابا كان في الاول كبير، نقصوا منه داروا فيه دابا 35 ماده، جوج الاخرين ديال احكام عامه، فيه 33 ماده، فيها 11 متعلقه بالعقوبات. ثلث القانون متعلق بالعقوبات. صحيح هي عقوبات ماليه، كانت العقوبات الحبسيه تحدثت، ولكن العقوبات الماليه راه صعيبه. اذا ثلث ديال القانون هذا ماشي واش القانون اللي كينظم حق يكون الثلث ديال العقوبات راه في القانون الجنائي. القوانين التي تنظم الحقوق بحال الحريات العامه، التجمع، الصحافه، كذا كذا، ما خصش تكون فيها العقوبات نهائيا. نظموا واحد التنظيم مدني، ما يمكنش دير فيه الجنائي. هذا القانون بقى فيه العقوبات. وقيل اسمح لي اعطيني شي شويه ديال الوقت قليل نزيد غير واحد النقطه. بالمقابل حضور الشرطه وهي اللي كدير المحاضر وداك الشيء، في هذا القانون تم تغييب مفتي الشغل. مفتي الشغل هو الجهاز اللي عنده علاقه بالاجراء، يعني هو اللي تيكون دائما في المعمل. اذا عوض ما نحضروا الضابطه القضائيه، خصنا نعطيو الصلاحيات لمفتي الشغل، هو اللي يدخل وسط الاضراب، هو اللي يحاور المشغل، يحاور العمال، لان عنده طبيعه مدنيه. هو اللي يمكن يتدخل. لا، القانون خرج كاع مفتي الشغل، ما كاينش فيه كاع. القاعده الاخيره اللي بغيت، النقطه الاخيره اللي بغيت نشير لها هي قاعده الاجر مقابل العمل. كتعرفوا بان الاجر مقابل العمل هذا كان محل نقاش طويل في المغرب، يعني اللي ما خدمش ما يتخلصش، هذا هو المقصود بقاعده الاجر مقابل العمل. في المغرب كانوا الناس كيديروا الاضراب كيتخلصوا. واحد الوقت فاش بدا هذا الشيء، يعتقد في الوقت ديال الرميد هو اللي غيبدا هذا الشيء مع كتاب الضبط اللي طوال الاضراب بدا
يهدد بالاقتطاعات. فعلا هذه القاعده ديال الاجر مقابل العمل هي في جميع الدول معمول بها، معمول بانها تخدم تخلص، ما تخدمش ما تخلص. انا شخصيا وجدت قانون واحد هو القانون العراقي. القانون العراقي هو اللي وجدت فيه بان يؤدى للعامل اجره هو خير ديال الاضراب، ولكن راه خصنا نشوفوا الشروط ديال في الدول الاخرى اللي طبقات هذه القاعده. راه في الدول الاخرى العمال ملي كيدخل العامل العمل تيسجل اش من نقابه كينتمي، والنقابه ملي كتدعي الاضراب كنعرفوا شحال من واحد غيدير الاضراب، وما كيخلصهمش المشغل، ولكن شكون اللي كيخلصهم؟ كتخلصهم النقابه. النقابه عندها واحد الصناديق، هاد الصناديق منين كيجيوها؟ الدوله كيف ما كتعطي الدعم للاحزاب كتعطي للنقابات لواحد الصناديق اجتماعيه باش كتعوض واحد نسبيا العمال على هذيك المساله، على هذاك الوقت ديال الاضراب. وهذا الشيء داخل في التنميه الديمقراطيه، لان النقابات باش يمكن تخدم وباش تمارس الاضراب بدون خوف على الاجر، بدون كذا خاص يكون واحد التعويض باش الناس يديروا الاضراب، باش يطالبوا بالحقوق ديالهم. لان الديمقراطيه هي هذه، ما كتقومش فقط على واحد الجانب، كتقوم على هذه الجوانب كامله، والدوله كتدعمها بهذه الصناديق ايضا. اذا حنا جينا درنا قاعده الاجر مقابل العمل بدون مراعاه الشروط والعناصر اللي خصها تكون باش نطبقوا هذه القاعده. اذا سمحوا لي طولت، يمكن في شي مناسبه اخرى نزيدوا. شكرا. شكرا استاذ بصراوي. ودرنا تمييز الايجابي للسيد النقيب. النقباء ديما خصك دير تمييز ايجابي للنقب. فشكرا بالفعل. يعني قراءه تفاصيل اهم من القضايا اللي في الواقع اللي طرحناها وعودنا طرحناها من خلال حتى الحوار لا في تعريف الاضراب، واللي في نهايه المطاف الاضراب طبيعته سيكون نويزيبل. الاضراب سيكون نويزيبل للطرف الاخر. في الحالة هذه مع القانون هذا غادي نحيدوا الأسنان ديال الإضراب، وبالتالي غيولي إضراب بدون تأثير وبدون معنى. غنطلب من الإخوان أن نعطيهم كذلك الكلمة، أستاذ دحمان، أستاذ نحيدي، أستاذ موسى أبو الرحيم، 5 دقائق لكل واحد، باش الإخوان اللي غادي للدار البيضاء راه كيبان لي الأخ العزيز، الأخ العالمي، مجموعة من الإخوان هنا راه غادي حتى للدار البيضاء باش شكون خالد؟ كنرحب باستاذ نزيهي والاستاذ خالد في قضيته. واحد المداخله ديال الاستاذ بصراوي وقبل منها المداخله ديال الاستاذ خالد، ولكن من بعد غادي نطلبوا من الاستاذين انهم يعطونا المداخلات مكتوبه، غادي تكون كذلك ارضيه اللي اشتغلوا عليها اخواننا في مجلس المستشارين من اجل انه تكون التعديلات. داكور. لا مزيان. تفضل الاستاذ دحمان في 5 دقائق. هذه المره غنكون صارم لان انتم اخوان ديالي معايا في الجبهه، غنكون صارم. تفضل. باسم الاتحاد الوطني للشغل بالمغرب. لا اله الا الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية لابد أن نوجه تحية غالية وعالية حزب التقدم والاشتراكية، هذا الحزب المناضل الذي لا زال يتمسك بقول الله في زمان دخول كل تنظيمات البطاعة، وبالتالي لا زال قريبا من نبض المجتمع. فهذه فرصة من هذه المنصة هذه أن نتمن كل ما يقوم به من مواقف والانحيازات إلى الكثير من القضايا الحقوقية وغيرها. بداية أنا أتقاسم مع جميع المتدخلين الحركة النقدية كذلك تحليل الملاحظات بل حتى المواقف. ثانيا، سياق مطرحة هذا المشروع استطرح أسئلة حارقة، لأن أعتقد أنا شخصيا أن تفكيك الترسانة والخرسانة ديال هذا المشروع هذا هي في الخلفيات تاوية، يعني وراء إنتاج هذا النص هي أخطر من الأجراء أو أخطر من التجليات اللي تعطيها هذا النص. علاش؟ لأن هذا النص أولا تيجي في واحد سياق موسوم بالاحتقال الاجتماعي، بانهيار القدرة الشرائية، إضعاف التنظيمات أو محاولة إضعاف التنظيمات السياسية والنقابية، الالتفاف على الدستور والقانون كما وقع في قانون ديال المجلس الوطني للصحافة، وكما وقع كذلك في القوانين التنظيمية المتعلقة بالملتمسات وبالعرائض. يعني رحنا غاديين في الحدورة، بمعنى كاين واحد النوع من تفكيك
ديال المناعه وديال المقاومه يعني النضاليه والكفاحيه ديال هذا الشعب هذا. وبالتالي هذا الشيء تتعبر عليه كثير من القرارات الاخرى. تفكيك الخدمه العموميه من خلال ادخال قطاع الصحه وادخال قطاع التعليم في الازمه التي يعرفها اليوم. صاحب القرار هو الوكاله ديال التنقيط المالي، حتى منظمه العمل الدوليه الحليف ديال الشغيله يعني الشغيله العالميه فرا اللي تيغلب عليها اليوم هو المنطق ديال الباترونا. وبالتالي الا ضفتي لهذه واحد المنظومه انتخابيه فاسده وواحد الواقع اجتماعي يعني هش، يتضح جليا ان السياق الذي ينتج هذا النص هو سياق ايضا فيه واحد النوع من الامتداد ديال واحد الحلقه اللي قلنا باننا غلقناها، اللي هي ديال التحكم واللي هي ديال محاولات يعني فرملات يعني هذاك التدافع المجتمعي ومحاولات يعني محاصره الفعل المجتمعي والنضالي. 3 هذا المشروع هو تحييد لواحد المجموعه ديال المشاريع المتدحرجه منذ 2001 2003 2004 2005. ما ننساوش بان هذا المشروع من حيث العقل ديال المشرع اللي كان مازال وراه فهو لا ينفك ولا ينفصل على نفس المشرع اللي عطانا الفصل 5 من المرسوم ديال 58، اللي عطانا المنشور ديال الوزير الاول ديال 79، وايضا اللي تبنات عليه الاجتهادات القضائيه لا سواء في القرار ديال الحيحي في 61 ولا كذلك ديال ادريس نداء كذلك مرتبط به. ما نساوش بان عندنا واحد الضهائر ديال 38 وديال 36 واللي عندهم علاقه بالحق النقابي مباشره الحق النقابي، وهذه كلها يعني ثقافه عند ذهنيه عند المشرع. عندما نفكك هذا النص ونقرا هذا النص نجد ان هذه الثقافه المستبده هذه الثقافه المتحكمه لا زالت، هذا العقل ديال المشرع لا زالت ثقافته تسري في مضامين وجوهر هذا النص. 4 الملاحظه الرابعه هو ان هذا المشروع يفتقد شيء طبيعي بهذا المسار اللي قلت ان هذا المشروع بالملاحظات اللي قالوا الاساتذه فهو يفتقد الى مرجعيه نظريه وحقوقيه وغير مؤطره لا بالدستور تنصيصا وروحا وحتى بالتاويل الديمقراطي. لم يتمن الرصيد ديال تاريخي ديال الحركه النقابيه، وحنا تنعرفوا ان تاريخ الحركه النقابيه لا ينفصل عن تاريخ الحركه الوطنيه. وحنا تنعرفوا ان في 47 لما يعني الاضرابات 47 48 وكذلك 52 و 54 اللي غتجيب لنا الظاهر ديال 55 ولا غتجيب لنا من بعد الظاهر ديال 57 و 58 اللي كله متعلق لا بالنقابه ولا بالحريات العامه. ان في 47 بمدينه فاس محمد الخامس رحمه الله الذي كان في استقباله بمدينه فاس كان هو وفد نقابي، لان كان ذلك الذي حرك الساحه المغربيه والساحه الشعبيه والجماهيريه كانت هي الحركه النقابيه انذاك. والحركه النقابيه اللي كانت مرتبطه كثيرا بالتيار يعني الشيوعي انذاك، اصدقاء ديال الاستاذ السينابيل. كذلك المشروع يغلب عليه واحد النوع من المنطق ديال المنع والزجر. هو مشروع لم يتفاعل ولم يستحضر كذلك الاتفاقيات الدوليه ولا العهود الدوليه ولا حتى الاتفاقيات ما نسمي احنا بالاتفاقيات الاقليميه الى غير ذلك. وهنا المغرب موقع لواحد المجموعه ديال الاتفاقيات مرتبطه بالحق النقابي والحريات النقابيه لا اثر لها. اتفاقيه 98 87 151 159 144 54 هذه كلها اتفاقيات لا اثر لها بمعنى في المرجعيه الحقوقيه لا اثر على مستوى المشروع مشوب باختلالات منهجيه وبها اختم ودستوريه وقانونيه بل كذلك وفقهيه. وربما الاخ يعني عفاني من باب ديال التعريف لان الاطار المعياري للتعريف ديال الاضراب بابه الفقه وليس بابه التشريع والقانون. كذلك غياب المنهجيه التشاركيه والاخوان احتجوا في مجلس المستشارين وكذلك نحتجوا كمركزيه نقابيه لان كان من باب يعني فيه خرق اولا الاتفاقيات اللي دارت سواء ديال 22 ولا ديال 23 وفيه خرق حتى التوجيه الملكي في الخطاب اللي دار ديال ان هذا القانون خصو يتغلب فيه المنطق ديال التشاور والمنطق ديال التوسيع ديال المنهجيه التشاركيه. كما قلت اختم أقول بأن الأحكام التشريعية والقانونية المتعلقة بممارسة الحقوق الأساسية كما ورد في الفصل 29 هي مرتبطة بمبدأ وقاعدة التصريح وليس بقاعدة الترخيص. هذا ما نراه
في ثنايا هذا النص عندها تقلبات الايه غتولي بغيتي تمارس واحد الحق الذي نعتبره جزء ليس من منظومه حقوق الانسان ومن الحقوق الاساسيه، ان فيهم بدء ديال الترخيص. وكذلك فأتنظن أن في التعريف راه هضر عليه الأستاذ هو إسقاط مفهوم الحق في التعريف والاكتفاء بالركن المادي في التعريف، وهذا قصور كبير جدا. أنا أعتبره أخطر مادة هي المادة ديال التعريفات، لأنها تنبني عليها الكثير من الموانع والكثير يعني من التضييق على الممارسة ديال هذا. وبالتالي حنا في الاتحاد الوطني للشغل المغرب راه تنقولوا ما يمكنش يكون قانون ديال الإضراب قبل القانون النقابات، قبل ما تراجع المرسوم ديال الانتخابات ديال المأجورين باش نضمقرطوا يعني النسق والمشهد النقابي، لان عندنا انتخابات فاسده يعني بكل المنطق. الا درنا واحد التوزيع ديال المناديب سواء على القطاع العام ولا القطاع الخاص وحتى في وسط القطاع العام ما بين الجماعات المحليه وما بين التعليم مثلا، غادي نلقاو ان البونه شاسع. كذلك ما يمكنش نعتمدوا هذا القانون ومازال القانون لم ينص على الغاء الكثير من المشاريع من القوانين القديمه ضرائر، بما فيه القانون يعني الفصل 288 القانون الجنائي اللي بموجبه يتم متابعه ومحاكمه المناضلين والمناضلات والنقابيين والنقابيات. شكرا لك. شكرا سعد الاله. وكيف ما اتفقنا يعني في الاجتماع انه نبقاو في المواقف اكثر من القراءه في مضامين القانون. نعطي الكلمه للاستاذ نحيدي، تفضل. شكرا الاخ فراشين، والتحيات والتقدير الاخوه والساده الامناء العامون عن تنظيمات فيدراليه اليسار وكذلك حزب التقدم والاشتراكيه على استضافته لهذا اللقاء يعني التفاعلي في شان ديال القانون او مشروع قانون ممارسه الحق في الاضراب. اكيد انه النقاش في هذا الموضوع هذا يقتضي منا يعني نكونوا شيئا مقطعيين، ماشي يعني اننا نخرطوا في النص باش اننا نبقاو نتكلموا على تعديلات تقنيه، ولكن هناك منطلقات مبدئيه خصنا نوقفوا. الان احنا امام قانون منع ممارسه الاضراب يعني بالاشياء واضحه في الاسطور ديالها، وبالتالي هناك نيه واضحه للحكومه باش اننا نوأدوا الاضراب. ونهايه الاضراب نهايه النقابات، لان جميع الاشياء اللي كاينه في المؤشرات ديالها تتعطي بان غدا راه ما كاينش حركه عماليه بكثر ما هي الان. كاين واحد الترهل، كاين هذا اقرار خصنا نتكلموا عليه اليوم، ماشي هو الامس. وبالتالي اننا زايدين في مزيد من الدفن ديال هذه الذات النقابيه، لانه في الوقيته اللي تنتكلموا على 50% ديال الاجراء اللي خصهم يوقعوا على يحضروا الجمع العام اللي غادي ناخذوا فيه قرار الاضراب. مثلا قطاع الجماعات الترابيه الذي انتسب اليه فيه 83,000 موظف، فينا نجمعوا 40,000 مركب مولاي عبد الله؟ باش هذوك اللي غادي نجمعوهم 50% ديالهم ديك 40,000 خصهم ما يمشيوش، حتى 35% ديالهم توقع لينا. يعني فاش غادي نجيبوا هذا الشيء في كاميو نجيبوا لهم العرائض؟ بالتالي هذه الشروط الخزيرات اللي طرحها الحكومه ما هي الا تغول وما هي الا استعلاء على الطبقه العامله، لان الان امام حكومه تستقوى بممثلين على مستوى مجلس النواب اغلبيه معينه، وتستقوى برفاق داخل او زملاء في الصف الحكومي اللي كلهم ارباب العمل. وبالتالي غابت نقابه العمال ما كاينيش. الان حنا امام نقابه الحقيقيه ديال العمال من داخل المؤسسات، وبالتالي هي تدافع عن مصالحها امام يعني تراجع كذا، وبالتالي غدا غادي نبقاو سنين. اكيد انه هذا الاستدراك اللي دار السيد وزير التشغيل ما يتعلق بمقابله بعض النقابات راه داروا معطل. تا قلنا بان هذا الشيء راه خارج التوجيهات الملكيه اللي تكلمات بان هذا قانون عنده طبيعه حساسه تقتضي يعني استشارات موسعه وتوافق بين كل الاطراف المعنيه. هذا مرحله في المسلسل، هي الخطوه الاولى ماشي الاخيره. تتصدر قرار وتجي تهيئني انايا للنقاش داخل مجلس المستشارين. بالتالي انه كان فو ديبار عند السيد وزير التشغيل، وبالتالي وجب سحب هذاك القانون
يعني من مجلس المستشارين، وانه يتم فتح نقاش حقيقي مع هذه الاطراف. وبالتالي هذا الجانب الانتقائي، المنظمه الديمقراطيه للشغل، السيد وزير التشغيل ما استشرش معها. وكيفاش؟ شنو هذه المعايير المزدوجه ومنين تيجيبوا هذه التوجيهات الى غير ذلك، في حين المنظمه الديمقراطيه للشغل حاضره في مختلف المحطات الاستراتيجيه واللي ترأسها جلاله الملك اعلى سلطه في البلاد. وبالتالي انه تغييب راي، تتعرفوا راي معارض مخالف تغيبوا، لا، خص تكون عندك سعه الصدر وتستمع للجميع. وبالتالي تاجيل هذا النقاش تيحصل عليه توافق، انا ذاك ممكن نجيبوه للبرلمان وحنا متوافقين عليه، على اساس تنضمنوا الحق في الممارسه ديال الاضراب، ماشي منع الاضراب. وهذا راه هو واضح يعني في النص، وانخراطنا في النص فهو انخراطنا يعني داخل الصندوق اللي هو تيمنع الحق ديال ممارسه الاضراب. وشكرا لكم. سي نحيلي. أستاذ موسى أبو الرحيم عن فيدرالية النقابات الديمقراطية، تفضل. 5 دقائق كذلك السي موسى. تحية للحضور الكريم، السادة الأمناء العامين، السادة الأساتذة الأفاضل. بدوري أشكر حزب التقدم الاشتراكي على هذه الاستضافة اللي كنعتبروها بادرة طيبة، وكنتمنوا جميع التنظيمات اللي لها غيرة على مصلحة هذا الوطن أنها تحدو هذه المنظمة أو هذا التنظيم الحزبي من أجل الاشتغال كما ما جاء في الكلمة ديال السي نبي بن عبد الله، أننا نشتغل جميعا لمصلحة الوطن والمواطنين. الشكر والتقدير للأساتذة، الأستاذ نقيب علال البشراوي والأستاذ الباحث خالد حمدان على ما قدماه لنا من توضيحات كانت غائبة علينا في الواقع حول هذا القانون المشؤوم أو المشروع المشؤوم اللي جاء ضد ممارسة حق دستوري. كما أشار الأستاذ نحيلي، هو مشروع يراد منه منع الإضراب وليس تنظيم الإضراب. قلت الإخوان، أنا يسعدني أن أتناول الكلمة هنا في هذا الجمع وأمام هذا الحضور من الرفاق والرفيقات باسم فيدرالية النقابات الديمقراطية FSD، نيابة عن رفيقي الكاتب العام مصطفى مرزق الموجود خارج الوطن. هذه الكلمة سوف تكون الأخ يونس جد مقتضبة، فقط أنا غنمشي لبعض الحويجات اللي استقيناها من قراءتنا المشروع. بطبيعة الحال نتمنى تفتح نقاش ويزيد يعمق فيما جاء به الأساتذة. أريد أن أشير في كلمتي هذه إلى أننا لسنا من دعاة الإضراب، ما جايينش نحن كرابقات كنبغيو الإضراب، ولا أحد كيبغي النزاعات ولا التشنجات ولا التوترات. احنا مع التنظيم، مع كنتمناو ناس يتسلموا أمور تسير البلاد ويكون عندهم روح وطنية، ونجلسوا ونتحاوروا ونشوفوا ما هو في مصلحة المواطن والوطن بدون اللجوء إلى هذا السلاح هذا اللي هو الإضراب. كنتمناو نوصلوا لهذا. إذن كلنا هنا من أجل المصلحة العامة فقط، ما جايينش نبحثوا على سميتو. لسنا من دعاة التوترات ولا
التشنجات احنا من دعاة الحوار والنقاش اللي يؤدي الى نتائج ترضي الجميع، ترضي لا المقاولة ولا المشتغل في المقاولة. نسعى في إطار هذه الجبهة، نرجع للجبهة، إلى المشاركة الفعالة والبناءة في إخراج قانون تنظيمي لممارسة حق الإضراب يضمن احترام الحريات النقابية كما أشاروا له جميع الإخوان، ويضمن تفادي تفاقم المشاكل والإشكالات التي قد تنتج جراء تأويل الكثير من النصوص الواردة في المشروع. أشار لها الأستاذ السراوي، أشاروا لها الإخوان اللي قبل مني، التي قد تستعمل لمنع ممارسة هذا الحق. فهناك مضامين وصياغات يسودها الغموض والفضفضة، لا بد من المساهمة في إيضاحها أو حذفها في إطار حوار وطني. وكنقولوا حوار وطني شارك فيه جميع الفعاليات النقابية الحقوقية السياسية الجمعوية، كاع اللي عنده اتصال بهذا الموضوع هذا، اللي هو كما شار الأستاذ يونس هو مسألة تهم الوطن، تهم المواطنين جميعا. نجد في مشروع الحكومة أنه يحد من عدد الجهات الداعية للإضراب، وأشار لها الأستاذ البشري. هناك نصوص قد تستعمل من أجمل كالواردة في الفقرة التي تتحدث عن احتلال أماكن العمل وعرقلة العمل. هذه الفقرة يمكن كما شاروا الإخوان اللي قبل مني، هناك بعض الفئات تضطر في كيكون عندها الحل الواحد هي أن تعتصم أمام المؤسسة التي تشتغل فيها، تكون مضطرة أنها تعتصم. هذاك الاعتصام قد يؤول في هذا القانون أنه عرقلة للعمل وأنه احتلال لمكان العمل. لذلك هذه المسائل خاص التدقيق فيها، نصوص خاص التدقيق فيها لتكون واضحة لا للمشغل ولا المشتغل. كذلك مفهوم تعريف القضايا الخلافية، هذاك الفقرة الواردة في المشروع حول القضايا الخلافية هي غامضة تماما، غامضة. وكذلك بالنسبة للملف المطلبي، الفقرة الواردة فيما سميته في الباب ديال الملف المطلبي هي غامضة جدا وفضفاضة. إذن ولسنا وحدنا من نقول إن مشروع فيه نقائص. هناك جهات، هناك متخصصين، هناك مؤسسات ديال الدولة. وهنا أحيل على رأي المجلس الاقتصادي والاجتماعي عندما أحيل عليه في أول مرة. المجلس الاقتصادي والاجتماعي عندما عرض عليه لأول مرة عاب عليه أنه يغلب عليه الجانب الزجري، حيث خصص الموضوع 12 مادة من أصل 49 لهذا الجانب، مما يرجح المقاربة التكبيلية ويخلق انطباعا غير إيجابي وتوجسي تجاه المبادرة التشريعية برمتها. واعتبر المجلس ضمن رأيه حول المشروع 97/15 أنه يتوفر على العديد من الثغرات والنواقص التي قد تؤدي إلى اللا توازن، بحيث هناك فقرات أو مواد خصصت مثلا لممارسة الإضراب في القطاع الخاص أكثر بكثير مما خصصته للقطاع العام. بكل اختصار الإخوان، وباش نختم، نحن كمكون نقابي لهذه الجبهة ماذا نريد؟ نريد فقط
نهج المقاربة التشاركية التي نص عليها الدستور. المقاربة التشاركية، أشار الأخ النحيلي إلى الإقصاء. نحن ضد الإقصاء، نحن كذلك نقابة مركزية نقابية موجودة، كاينة تنظيميا قانونيا بمؤتمراتها في وقتها، ومع ذلك لم نستشر. ولذلك نقول لا للإقصاء، لا للتهميش، ونعم للمقاربة التشاركية. وشكرا. طيب شكرا الأستاذ موسى أبو الرحيم، وكذلك كل المتدخلات والمتدخلين، الأستاذين الأستاذ علال البصراوي والأستاذ خالد حمدان، رغم أننا تعسفنا عليهم شوية في التوقيت، ولكن نظرا لضيق الوقت وكاين ناس بزاف اللي خصهم يديبلاصاو حتى لمدن أخرى، خاصة رفاقنا اللي غادي يمشيو للدار البيضاء، كان بودنا أنه نفتحوا نقاش، لكن نظرا لضيق الوقت وما بقاش حيز من الزمن، ولكن الاكيد بانه غتجي فرص اخرى لفتح نقاش حول هذه القضيه وقضايا اخرى كذلك اللي عندها راهنيه. اشكركم جميعا على حضوركم، واشكر رفاقنا مره اخرى في حزب التقدم والاشتراكيه، والى فرصه قادمه. شكرا، تحياتي.